السلام عليكم متتبعي قناه كنال سكر في فيديو جديد. اليوم غادي نحضروا واحد الطبق اللي هو المكرونه بفواكه البحر، يعني غادي نديروا شويه ديال الكالامار وشويه ديال الكروفيت، وغادي نديروا صلصه الجبن الخضراء. اذا لهذا الشيء هذا غادي نحتاجوا اول شيء واحد 400 غرام او 500 على حسب عدد الاشخاص ديال المقرونيه. انا اختاريت هنايا الفيس، ممكن انكم تختاروا اي نوع اللي بغيتو. غادي نحتاجوا واحد الكاس قل ربع ديال زيت الزيتون، غنحتاجوا تقريبا ما بين 200 حتى 300 غرام ديال شرائح الكالامار او الحبار. غادي نحتاجوا البضع حبات نتاع الكروفيت فقط للتزيين. غادي نحتاجوا الحك ديال الجبن، يعني ما يعادل اظن 250 غرام ديال الجبن. غادي نحتاجوا الحزمه ديال القزبر ومعدنوس مقطعه. غادي نحتاجوا 3 ديال المعالق ديال الكركاع مطحون او ممكن اننا نحكوه في الحكاكه. غنحتاجوا شويه ديال الجبن الاحمر للتزيين، وكتوابل غنحتاجوا فقط الملح والبزار. اذا نبداو على بركه الله في انجاز الوصفه. اذا كنكونوا اول حاجه غلينا الماء في قدر، وكنوضعوا فيه قطرات ديال الزيت طهي او زيت الروميه، وكنضيفوا عليه المقرونيه ديالنا كنديروها تسلق. كنضيفوا عليها القليل من الملح حسب الذوق، دائما الملح كيبقى دائما حسب الرغبه، وكنخليوها كتسلق. اذا اول مرحله كنديروا هي اننا كناخذوا واحد الاناء، او المهم كتاخذوا نتوما مولينكس. انا غادي نستعمل داك الميكسور اللي مولفه كنخدم به، وكنديروا فيه قلنا 3 ديال المعالق ديال الكركاع مطحون، وكنديروا عليه كاس قل ربع ديال الزيت البلديه. كنوضعوا عليها القليل من الملح، كنوضعوا ايضا القليل من البزار، غير شويه راس المعلقه تقريبا. كنضيفوا عليها داك الكميه كامله ديال القزبور، قلنا فهي تقريبا حزمه كامله نتاع القزبور. كنديروها كامله، انا كنت محتفظه بها في المجمد. اذا كنديروها كلها مع هذيك الزيت، هي كتعطينا واحد الصلصه اللي هي خضراء. ممكن اننا الا بان لينا هاد المكونات انه الزيت قليله فيها، فممكن اننا نضيفوا. انا هنا استعملت كاس قل ربع ديال العنبه، ولكن اظن ربما نقدر نزيد واحد شويه. كنخلطوا هاد المكونات جيدا. اذا بعد ما كنخلطوا مزيان هاد العناصر هذه، قلنا اللي بغى يزيد فيها شويه ديال الزيت البلديه ممكن، فانا غادي نكتفي فقط بهذا القدر، وغادي نطحنها واحد شويه، غير شويه، غير باش تمتزج هاد العناصر ديال الصلصه. يعني ماشي كاع تكنيل بزاف، وانما غير واحد شويه فقط. اذا بعد ما طحناها واحد شويه فهاد الشكل ديالها كيكون بحال هكذا، الان غادي ناخذوا منها واحد شويه اللي غادي نشحروا فيه فواكه البحر ويطيبوا فيهم، باش من بعد غادي نزيدوا فيهم ان شاء الله الجبن ديالنا. اذا اول حاجه كناخذوا المقلات ديالنا، كنديروا فيها واحد شويه زيت، تقريبا واحد معلقه حتى المعلقه ونص ديال الزيت البلديه، وكنضيفوا عليها القليل من هذا الخليط اللي عندنا، يعني واحد 2 معالق تقريبا حتى هو. وكنجهدوا عليها البوطه حتى كتسخن. عاد كنرميو فيها دوك لي زانو ديال الكالامار او خواتيم الحبار، وكنخليوها. كنعرفوا بان الكالامار كيقبض شويه طياب على الكروفيت، فحنا هادشي كنستعملوه غير للتزيين. اما الصلصه فهي بالجبن. اذا كنوضعوهم كنستناو عليهم يطيبوا، كنضيفوا عليهم شويه ديال الملح عاوتاني وشويه ديال البزار. كتبقى دائما التوابل حسب الذوق ديال الانسان، كل واحد كيختار التوابل اللي بغا، وحتى بالنسبه للملح فهو تيختار القياس اللي بغا. فكنبقاو كنشحروا فيهم وكنتسناو عليهم حتى كيطيبوا. اذا هكذا فالكالامار ديالنا مع الكروفيت فهو نضج، كنطفيو عليه وكنحتفظوا به للتزيين في النهايه ديال التقديم ديال الطبق.
اذا بعد ما تسلقوا لي بات ديالنا فاحنا صفيناهم، غادي ناخذوا لاصوص ديالنا وغادي نضيفوا ليها مباشره قبل ما نخلطوها. غادي نزيد عليها واحد جوج ديال الفصوص ديال الثوم، فانا حكيتهم. غادي نضيفهم قلنا دائما مباشره قبل ما قبل ما نسيرفيو لي بات ديالنا. وكنفرغوا هاد الصلصه على لي بات ديالنا وهما سخان. كنخلطوا جيدا. فكنخلطوهم جيدا هكذا بهاد لاصوص. وندوزو لمرحله التقديم النهائي. اذا كناخذوا اي طبق من اختيارنا، فانا اختاريت هذا اللي ديال الصناعه التقليديه. كنوضعوا في الوسط ديالو لي بات ديالنا، كنجيو الجوانب كنوضعوا الجبن الاحمر. كيبقى دائما تزيين على حسب الذوق، ولكن انا فقط كنوريكم الطريقه اللي كنستعمل انا ولا اللي كندير انا. فكنديروا الجبن على هذا الشكل هذا في الجوانب، وكنجيبوا دوك الخواتيم ديال الحبار كنوضعوهم بشكل عشوائي هكذا في الوسط. ممكن اننا نديروه كطبق فردي، ممكن اننا نقدموه كطبق جماعي. وكنوضعوا بضع حبات ديال لي كروفيت ديالنا حتى هما كنزينوا بهم، وكنقدموا الطبق ديالنا بالصحه والراحه.